يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون من الوصفات السهلة والسريعة. اليوم رح نعمل مع بعض استراغانوف اللحمة، وإن شاء الله رح نعملها بطريقة رح تحبوها. تابعوا معي الوصفة للأخير وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح أحكي عن نوع اللحم اللي أنا استخدمت لحم بقري. طبعا هاي الوصفة لازم نستخدم أي نوع من أنواع الستيك اللي أنا استخدمته هون هو الروز بيف، متوفر عنا في أغلب المحلات. طبعا بالنسبة للتقطيع عنا هون لازم نقطعها شرائح حجم وسط، يعني ما تكون معنا رفيعة، لازم تكون معنا شوي خميلة، والأفضل إنه نقطعها شرائح بهاي الطريقة. الخطوة اللي بعديها هون طبعا رح أقلب اللحمة، رح أستخدم هون كمية من زيت الزيتون، وبعدين هون رح أنزل قطع اللحمة. طبعا كمية اللحمة اللي عندي أنا قسمتها على قسمين، هون نزلت القسم الأول، وأول ما تاخذ عندي لون ذهبي رح أقلبها. طبعا عنا هون الغاز لازم يكون على العالي. المدة طبعا كل مرة تقريبا أخذت مني دقيقتين، يعني أول ما يتحمر معي من تحت دقيقتين بقلبها، برجع بخليها دقيقتين. الهدف إنه ما نطول عليها حتى تضلها معنا طرية من جوا. إذا تركتوها أكثر على الغاز بتنشف معكم، بتكون قاسية. هيك عندي اللون تمام. طبعا هون عندي هاي الكمية الأولى، هلا هون رح أرجع أشتغل الكمية الثانية وأخليهم على جنب. الخطوة اللي بعديه هون رح نحضر للصلصة. رح نحتاج كمية من زيت الزيتون، ورح نحتاج هون 20 جرام من الزبدة. أول ما تذوب عندي هون الزبدة، طبعا هون اشتغلته بنفس القلاية. أول ما تذوب عندي هون الزبدة رح أنزل البصل. بالنسبة للبصل استخدمت حبة حجم وسط، فرمته كثير ناعم. بنقلب البصل، وأول ما يتذبل عندي هون البصل رح أنزل الثوم. رح نحتاج هون معلقة صغيرة من الثوم المهروس. برجع بقلبهم، وأول ما يصير عندي هون لون البصل على ذهبي رح أنزل الخضار رح أستخدمه هون اللي هي الفطر. طبعا الفطر اللي أنا استخدمته هون هو الفطر الفريش. الفطر الفريش هو بيكون أطيب من الفطر المعلب. في حال مش متوفر عندكم الفريش أكيد ممكن تستخدموا الفطر المعلب، بس بيفرق كثير معكم في الطعم. بقلب الفطر هون حتى يستوي معي، وأول ما يبلش عنا هون يستوي الفطر راح أنزل هون صلصة الورشتر صوص. طبعا هاي الصلصة في حال مش متوفرة ممكن تستبدلوها بخل العنب. راح نحتاج هون معلقة صغيرة، بتعطي نكهة كثير طيبة. بستمر هون في التقليب حتى ياخذ معي الفطر والبصل اللون الذهبي. طبعا لازم يوصلوا للون الذهبي الغامق حتى تطلع معكم الصلصة ناجحة. هيك عندي طبعا ممتاز. راح أحط هون معلقة ونص من الطحين. برجع بقلبهم مع بعض حتى يتجانس الطحين مع الفطر والبصل. بعديه هون رح أنزل مرق اللحمة. رح نحتاج كاس من مرق اللحمة. رح أتركهم هون حتى يغلوا. طبعا عندي مرق اللحمة هون كان ساخن. بتركهم تقريبا مدة دقيقتين يتسبكوا مع بعض، وبعديه هون رح أنزل الكريمة. بالنسبة للكريمة هون رح نحتاج كاس من الكريمة اللي أنا استخدمته هون هي كريمة طبخ. طبعا الوصفة الأصلية بيستخدموا فيها السور كريم، بس مش متوفر عندي فحطيت كل الكمية كريمة. زي ما حكيت لكم هون استخدمت كاس من الكريمة وكاس من مرق اللحم. بالنسبة للمطيبات هون رح أحط معلقة صغيرة من الخردل، معلقة صغيرة من الملح، بالإضافة إلى نص معلقة من الفلفل الأسود. طبعا الملح بتحطوه حسب الذوق لأنه مرق اللحم عندي كان مالح. بقلبهم بتركهم شوي مع بعض. طبعا هيك عندي قوام الصلصة ممتاز. هلا هون رح أنزل اللحمة وبرجع بقلبهم مع بعض، بتركهم تقريبا مدة دقيقتين. إذا احتاجت معكم الصلصة تحطوا كمان من مرق اللحمة أكيد ممكن تحطوا حد ربع كاس. هيك عندي الصلصة صارت جاهزة على طول. طبعا بنشيلها عن الغاز وبنقدمها. رح أحكي ملاحظة هون بالنسبة للتقديم. طبعا قبل ما تبلشوا تحضروا لخلطة الستروغانوف لازم تكونوا مجهزين الرز أو المعكرونة اللي رح تقدموا جنبها، لأنه الأطيب إنه نقدمها وهي سخنة. طبعا هون أنا قدمت جنبها الرز الأبيض. إذا حبيتوا تقدموا كمان جنبها المعكرونة مثل ما بدكم، طريقة التقديم بترجع لكم. ما شاء الله الطعم بجد رائع. بتمنى كثير إن الوصفة عجبتكم. جربوها وأعطوني رأيكم فيها. إن شاء الله في الأيام الجاية رح أعمل لكم استراغانوف بالدجاج، بس اليوم حبيت إنها تكون الوصفة استراغانوف باللحمة.
وهي وصفتنا، بتمنى إنها عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.